مساكم الله خير من العايدين ومبروك العريس، وانا ماني شاعر ولا عندي مشاركه فالمناسبه، لكن يجبرني على مشاركه والقصيده يقول: الله من دنيا كثير شجاعه، دنيا تخوف كامل العقل تخويف، لو زالت الدنيا يمسك رداعها وعقارها تخلف قوم وليف، ان ادبرت يصع دنيا رعاها ونقمت قامت تطرف طريف، النفس يا مالح عندها هواها تبقى الصعود العاليات، الشريف اشف من دون المقاصد عداها واجتماعي المطيع ضعيف، جارت على ناس بعيد مداها لهم بحزات البعائم وقيف، يوم نهار الجري اللي راه يردون لو تكفر عن المناكب، ولو حاجته ما قراها اليوم ما يقدر على راس السيف ولا يدفع قراها ولكم راح اشيل ثانيه على الوطن سلامتكم. فيه فيه بعد ذكر العلي دنيت لي كيف للي يجينا وسويت لي محفلجه النور خنجار وقمت اتعب لي ثرامين وتقطعت حبل العقاير والامال والناس يجيها وانا وين ويني اراجع الماضي واقول اسلم المال وشيبت قبل العمر يصير 40 والحمد لله المولى على كل الاحوال شيبت من اسمعون شوف عين شيني خوي كامل العرف يهتال وكثر الحسد والبغض والله يعين وغير طمع كل الايام على الاموال وكثر النفاق وهجف المسلمين واصبح تجاره عن شينين الاعمال والوقت يجي والمشرافين ما يدري بين مثل مفتاح ويرى بصحوه من العلم زين العمر لا بد من القصر وطال وسلامتكم عيون على المجرم.